إخوان أخوات، السلام عليكم. نتمنى يكون الجميع بخير وعلى خير في صحة جيدة. اليوم بغيت نهضر على لا كونتريبيسيون سوسيال دو سوليداريتي. بالطبع علاش بغيت نهضر عليها؟ اللي جا بها الفصل 6.1 للقانون المالي 65/20 بريس ديال اني بيدجيتير 221 2021. علاش بغيت نهضر عليها؟ لان كاين بعض الاخوان اللي ما كيهتموش بالشأن المالي، ما عارفينش بانه كاينه. بالتالي من الجيد نهضروا عليها باش يفهموها وباش يعرفوها ويخلصوها. لان كاين لاحظت بعض الناس ديال الكرا اللي عندهم اكثر من 24 مليون بعد ما كيخلصوا الضريبه ومازال باقي لهم 24 مليون في جيبهم، كيظنوا ان صافي خلصوا الضريبه ليبيغاتوار دامبو. والامر كذلك، ملي كتكون انت اللي كتاخذ قرار وكتمشي لو سيت وكتخلص، وهو الامر كذلك. واللي بغى يرجع للمداخل والضريبه ديال الكراء كاين واحد الفيديو خاص به. ولكن كاين ضريبه هاد لا كونتريبيسيون ما كاين بعض الاخوان ما كيعرفوهاش، وبالتالي من الضروري نقول لهم بانه راه كاين ضريبه جديده وغدوم عام ويني با ديديكتيبل من لي شارج كتخلصها. منين كتخلص الضرائب ديالك كاملين كيبقى لك في جيبك 24 مليون ضروري تمشي تخلص. وكذلك والشركات اللي غيخلصوا حددهم القانون بطبيعه الحال في الفصل 6 من كود جينيرال دي زامبو، واللي عندهم الاستثناءات اكزونيري بحال 6 من كود جينيرال دي زامبو. وكذلك لي سوسيتي ديال كازابلانكا فينانسيتي. اما الباقي ضروري كيف حددهم الفصل 3 من كود جينيرال دي زامبو، ونشوفوهم ضروري يخلصوا. نفس الشيء اللي عندهم ريفوني بروفيسيونيل الارتيكل 30، ولا لي ريفوني اغريكول فالفصل 46، ولا لي ريفوني سالاريو الفصل 56، ولا لي ريفوني ديال المداخل الكراء فصل 61. اذا ضروري هاد الناس يخلصوا، والقانون حدد بالطريقه ديال الخلاص. بالنسبه للشركات اللي كيدخل بعد ما خلص ضريبه الارباح ومازال في يدو اكثر من مليون درهم، يعني 100 مليون سنتيم، ضروري يخلص. وكيخلص 1.5 حتى ل 500 المليون. اللي عنده 500 المليون اللي يخلص نفس الشيء. ولكن اللي عنده 500 المليون زائد درهم حتى 40 مليون درهم غيخلص 2.50. وبارتير من 40 مليون درهم الفوق غيخلصوا 3.50. اما بالنسبه للافراد كيف قلت لكم، اللي خلص الضريبه ديالو وبقات في يدو 24 مليون ضروري يخلص لا كونتريبيسيون سوسيال دو سوليداريتي 1.50. بالطبع هاد لا كونتريبيسيون كانوا بغاو يديروها على 12 مليون في الشهر، ولكن دابا اصبحت الافراد 2 مليون في الشهر. اللي عنده 2 مليون ضروري يخلص. وهذا كيتعلق سواء لي بروفوني بروفيسيونيل اللي غيكونوا يخلصوا تحت لو ريجيم دو كونتريبيسيون بروفيسيونيل يونيك، ولا لي ريفوني اغريكول، ولا لي ريفوني فونسيير، ولا لي ريفوني سالاري. كل شيء غيخلص بطبيعه الحال 1.5 بمجرد يكون عنده واحد المدخول من 24 مليون للفوق. من 24 الشركات راه على حساب الربح 100 مليون حتى ل 500 مليون، من 500 مليون حتى 40 مليون درهم، ومن 40 مليون درهم الفوق يعني كاين ان تو بروغريسيف. في حين في لامبو سيغ لو ريفوني اللي كيخلص لامبو سيغ لو ريفوني عندهم ان تو يونيك 1.50. وبالطبع اللي خدام شركه ولا مع الدوله سوقس هما اللي كيتكلفوا. ولكن اللي خدام مع عده شركات وعنده بليزيور ريفوني خاص يدير ديكلاراسيون دو ريغولاريزاسيون ضروري. اللي ما فهمش هاد المسائل اللي يطرح سؤال ونشرح له اللي كيتعلق بشي موضوع. اللي مهم هو ان كاين ناس اللي عندهم مدخول 2 المليون الفوق ضروري يخلصوا لا كونتريبيسيون سوسيال دو سوليداريتي. الا كاين خدامين في الشركه ولا عند الدوله، راه الدوله اللي كتكلف. ولكن فقط اللي خدام عند عده شركات وعنده عده مداخل هذا ضروري يدير ان ديكلاراسيون دو ريغولاريزاسيون. اما بالنسبه للشركات راه نفس الشيء كيف شرحت لكم قبل.
واللي عندهم الكرا وفايت 24 مليون ولا من 24 مليون الفوق بعد ما خلص الضريبه ديالو ضروري. وبطبيعه الحال هاد لا كونتريبيسيون سوسيال دو سوليداريتي بالنسبه للشركات راه 3 موا ابري لا كلوتور دو اكزارسيس خاص يديكلاريو ويحطوها. لي بيرسون فيزيك تيتيلار دو ريفوني بروفيسيونيل اغريكول اي فونسيون اللي هضرنا عليهم قبايل نفس الشيء خص يديروا ديكلاراسيون ولا كونتريبيسيون يحطوها افون لو 1 جوان دو لاني 2021. واللي عنده اكثر من ريفوني بليزيور هذا عطاو له المده اكثر باش يدير ديكلاراسيون دو ريغولاريزاسيون عنده حتى لو 1 فيفري لاني 2022. اللي عندهم مداخل اكثر اوبليغاسيون دو فيرسمون اللي هضرنا عليه دابا ضروري دار. بالطبع هاد لامبو راه فقط لعام 21 صف الا داروا له لا ريكونديكسيون في القانون المالي 22 ويني با ديديكتيبل من لي شارج، ما يمكنش تعتبرها الشارج، لا اطلاقا. اللي كي عنده مدخول واحد مثلا 2 مليون و800 عنده اون كونتريبيسيون انيك او 1.5 وكيضربها كل شهر كيدير لا روتوني سورس. وفي الاخر بالنسبه للشركه اللي خدامه عنده كدير ديكلاراسيون 3 موا ابري لا كلوتور. اللي عنده بليزيور كيدير لو كومول ديال لي سالير نت دامبو بيان سور وكيشوف اون فوا يوصل لو كومول ديالو وصل 24 مليون كيبدا لي زامبو. هنا هاد السيد هذا وصل في اكتوبر اذا غيخلص 3630 وفي نوفمبر عنده 27 مليون و4000 درهم غيخلص عاود 1.5 كتجيرو 4110 درهم. ولكن بحكم انه ديجا خلص 3630 اذا غيزول من هذه تبقى له 480 اللي غيخلص. وبالنسبه لديسمبر عنده 30 مليون و7000 درهم غيضربها في 1.5 غتجيرو 4605 درهم. ولكن بحكم انه خلص 3630 في اكتوبر وخلص 480 في نوفمبر غينقصهم وغيبقى له غير يخلص 495 وفي الاخر في العام كامل خلص 4600.5 درهم.